هذا تلفون ايفون 14 بلس. شوف الشغل العدل وجودة اللمس للشاشة المستبدلة للجهاز، ومو بس الشاشة الشيء المستبدل الوحيد، حتى الهاوزنج ظهر الجهاز كامل مستبدل وشغل صح مع متخصصين اللي عندهم خبرة طويلة في الشغل. هذا الزجاج الخلفي تشلخ كامل وتكسر استبدل، وهذا الهاوزنج فريم الجهاز بالكامل بعد اتبدل، وشاشة الجهاز بعد استبدلت، وبعد حتى الكاميرا مالت الجهاز تم تبديلها. وشوف الجهاز بعد الصيانة الكاملة جديد، والتج على أفضل ما يكون، وشغل عدل. حياكم الله في مرسلون، وما بنقصر وياكم.